مع الدخلة كاع تلقاو قرعه سيليكتو تستنى فيكم باردة كاع وكل شيء. صحيت العزيز. راي عليه. يا ريت. قول عطينا رايك خويا. ما شاء الله حبيبي. شنو يخصك الفوق انا هنا. حفظك خويا، صحيت، bye bye. السلام عليكم. اليوم رانا في متنزه الصابلات، بالضبط في parc écolo، وين داروا مهرجان الاكل الشوارع في الجزائر العاصمة. تابعوا معنا الفيديو وندوروا كاع المهرجان ونشوفوا كاع واش راهم حاطين، انواع الاكل، المواد اللي يخدموا بها، كيفاش يطيبوا، كيفاش منا كيفاش منا. تابعونا. هولا هولا. كيما هذا اب واسمه شوي الفايكنج هاوس، ديروا دورة شوي الفايكنج هاوس، ليك شوي الفايكنج هاوس والله هاي دورة وكاع من زريبة لدريبة، قطع حط من هيك شوي ديرها الشواية، ديرها ترمي الشواية. وهذا اسمه هولا فايل، هولا فايل هذا من هيك. هذا الشاورما، شاورما هذا. كاين بزاف les stands هنايا، كاين اللي مازال ما اسطالوش، راهم يسطالو فيهم ثاني. بلاصة familiale، قهاوي مليح وين تريح، باراسولات. صح كاين سخانه شوية mais bien، كاين وين تريح، باراسولات، تشرب حاجة من هنا bien. وكاين اللي حتى بعض الاجانب كيما هاد الخيمة اللي مورايا، راهم من اندونيسيا، راهم عارفين المأكولات تاعهم والمنتوجات تاعهم ودايرين les cadeaux تشارك، يعني شغل قنبلة صغيرة هكا تربح هديه. عندهم les sushis، عندهم شوية حلوى تقليدية تاع اندونيسيا، دوك نصوروها كاع. عندهم هادي اسمه هادي حلويات، حلويات تقليدية تاع اندونيسيا هاي. نحن من سفارة اندونيسيا بالجزائر نشارك في هذا المهرجان لمأكولات الشوارع للتعريف بأطباق اندونيسية لإخواننا بالجزائر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ياسير كمسؤول اقتصاد في سفارة إندونيسيا بالجزائر. يعني هنا stand لسفارة إندونيسيا نحضر لكم المأكولات التقليدي من بلد إندونيسيا. كاين هناك المشروبات، أيضا المأكولات الصغيرة من تاع إندونيسيا. هناك شعرية أيضا مع soup وكاين meatball يعني لحم، كرة اللحم. وهذا كما sate يعني يقال sate من الجزائر يعني كما brochette. وهذا كلش مأكولات إندونيسيا. تفضل روح إلى هنا. شكرا. شكرا اخي. كاين بزاف les stands حاطين هنايا كيما ابو الارقام، كيما سبارتاكوس، كاين شوي فايتينغ ثاني راهم من هيك. و même المشروبات الغازيه، حمود بوعلام، افروي بزاف، كابس، قهوة تاع كابس مورايا سوا سوا هذيك. ونزيدو نمشيو ونشوفو هنا واش راهم حاطين كاع، كيما ابو الارقام تاع كارانطيطا، هاولا هنايا منا stand تاعو كارانطيطا ابو الارقام. مع الدخلة كاع تلقاو قرعه سيليكتو تستنى فيكم باردة كاع وكل شيء. كوكا. كوكا، خليك بوعلام وجيب كوكا. واش تجيبوا القرعة؟ حق الله ماكش يدير يسخنهم يطفي، يسخن يطفي بين. السلام عليكم، مرحبا بكم خوتنا، لطفي بايلا المحجة في فالدي، رانا في la foire pendant 5 jours، مرحبا بكم. الله لا يا قوة في الميدان حبيبي، الله حفظك، الله يعاونكم خويا.